اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی کرم الانسان بالعقل والتفکیر وہداہ الی ما یسعدہ فی الدارین الذی رسم طرق السعادة للمؤمنین وفتح سبل الفلاح للسالکین ورفع العلماء إلى أشرف المناصب وأعلى المراتب وأفضل الصلوات وأزكى التسليمات على سيدنا ومولانا محمد امام العلماء وقدوة الصلحاء الذي حمل العلماء أمانة العلم وأمرهم أن يبلغوه للناس وعلى آله وصحبه الأئمة الهداة الذين جاهدوا في سبيله حق الجهاد أما بعد فیا رئیس الحفل الکریم ویا ضیف الشرف العظیم ایہا السادة الضیوف والمستمعون الکرام اننا لفی فرحة غامرة ومسرة شاملة تفیض وجوہنا بشرا وتمتلئ قلوبنا سرورا وتنشرح صدورنا طمانينة إذ تخرجنا من هذا المعهد العلمي العريق وأقيم هذا الحفل المبارك لتكريم العلماء الخريجين الذين تمسكوا بالدين والشريعة واجتهدوا في الحصول على العلوم الدينية وبذلوا جهودهم لنيل الهدف المنشود وهذا الاجتماع الحاشد أكبر حافز لهم أن يرفعوا رؤوسهم ويفتخروا على ما سعوا لأجله أيها الضيوف الأجلاء من أصعب الأمور صنع الإنسان وتغيير نفسه وقلبه وفكره هذا التغيير ليس بأمر هين بل إنه عبء ثقيل التحكم في مياه الأنهار والبحار وتحويل مجراها سهل بل أي تغيير في معالم هذا الكون أسهل من تغيير النفوس إن بناء الرجال أهم وأشق من بناء المصانع والمؤسسات الضخمة ومن رصف الطرق وإنشاء المعاهد العلمية والمستشفيات هذه هي الضرورات الحيوية اللازمة لاستقرار المجتمع أما الإصلاح في الإسلام فهو يوجه الإنسان إلى إخراجه من الظلمات إلى النور وإلى تهذيبه وتربيته على أداء الأمانة هذه هي المكرمة النبيلة الجليلة التي قام بها إمام المرسلين سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فحول وجهة الإنسان من كافر شره حريص إلى مؤمن عفيف قنوع ماذا تغير فيه؟ تغير القلب وتغيرت الموازين وتغيرت الاهتمامات لقد ولد من جديد ولادة حقيقية وتحول الحفاة العراة الذين عبدوا الأصنام إلى خير أمة أخرجت للناس
وقد اعطانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المنہج الربانی المہیمن والدستور الخالد والعقیدۃ السلیمۃ من البدع والخرافات، وربط بین متبعیہ برباط الاخوۃ والحب والمساواۃ والایثار، وغرس فی نفوسہم الایمان فاحکم بنیانہ۔ فی العالم المتحضر یقولون قامت الجامعات الضخمۃ والمتنزہات، ورصفت الشوارع، وشیدت القصور والمصانع، ولكن نسي الإنسان، فما أغنت عنه هذه الاهتمامات المادية شيئا، ماذا يغني هذا العمران والروح مريض والقلب فاسد؟ وإلى جانب آخر يعلم أعداء الله جيدا جذور هذه الأمة، وهم يريدون طمس معالمها وغرس بذور الإلحاد والانحلال والضلال، وإطفاء روح الإسلام۔ في هذه الظروف العصيبة أمام المدارس الإسلامية تحديات جسام لمواجهة الإلحاد والضلال، فلا بد من إعداد المثقفين المؤهلين الذين يقفون حياتهم للدين ويصدقون في القول والعمل، ويبعدون عن المداهنة والمساومة، ويلمون بالعقائد الصحيحة، ويتزودون بالعلوم الإسلامية، ويستوعبون بالعلوم العصرية لمواجهة التحديات والتيارات الفكرية۔ واعلموا وتيقنوا أن المستقبل لهذا الدين، لأن العالم في أمس الحاجة إليه، وأن عاقبة الشرك ومآل الكفر إلى زوال، بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق۔ قال سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه: نحن قوم أعزنا الله بالإسلام، فإذا ابتغينا العزة بغيره أذلنا الله۔ وأخيرا نشكر الله تعالى الذي وفقنا للالتحاق بهذه الجامعة العظيمة، ونهدي إهداء التشكر إلى سماحة الشيخ مدير جامعة الحبيب بير سردار أحمد عالم القادري، الذي هيأ لنا كل وسائل التربية والمرافق اللازمة، وخصوصاً إلى ملك العلوم والفنون صدر المدرسين روحي ومربي العلامة محمد سعيد أحمد الأزهري، ثم الأساتذة الأجلاء الذين زودونا علماً وثقافة وتربية، وسلكوا بنا مسالك الجهد والعزيمة۔ نسأل الله لنا ولكم العافية والكرامة في الدنيا والآخرة، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اب آپ جی